حرم المواد الغذائية الله الله، نشاط طاقة وحيوية الله الله. حرم المواد الغذائية الله الله، نشاط طاقة وحيوية. لما بدنا طاقة فورية الله الله، مواد سكرية ونشوية الله الله. فول وذرة ومعكرونة الله الله، خبز وبطاطا وبسكوتة. لو علينا شغل كتير الله الله، بلزمنا احنا طاقة كتير الله الله. زيوت ولحمة وافوكادو الله الله، شو هالأكلات بنحتاجها؟ بيض وحليب وجبنة الله الله، بتخلي هالجسم يفنى الله الله. والأنسولين